يا الله شباب، السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. زوج ستنيت خط طول ما شاء الله، كلش حلوات وفول خشانة، وحاليا جواهن بيض وشاد. اللي راغب بيهن انا بخدمته، يتصل وبالخدمة. هاي الطيرة وهذا الفحل. وهاي الطيور قدام العين ان شاء الله. اي واحد اللي رغبه بيهن يتصل وبالخدمه.